السلام عليكم، شنو الاخبار؟ ان شاء الله مرتاحين. هسه انا اليوم حتبدي اكل شوارع. وين؟ اكادير. هسه انا حجرب مسمن بالامنو املوز، املوز. يسووه حار ساعة، يسووه، يعني يطلب واحد مسمن يسووها بلحظة. Wow. لذيذ. خليكم وياي ان شاء الله نستكشف اكل اكادير ان شاء الله. سلام. سمك، احلى سمك في الملعب، بس سمك. السمك مال اكادير مثل السمك مال طنجة، لان طنجة السمك مالته يخبل. خلينا نذوق. بسم الله، بسم الله، بسم الله. طيب، الكلامار مشوي بس يذوب بالحلق. خطير. هو خطير. طنجة الاسماك مالته غير شيء، يعني تبع البحر الابيض المتوسط مال طنجة. هنا سمك المحيط هو طيب، بس انا عندي سمك طنجة اطيب. انا بسوق الاحد رقم باب 7، هذا الشارع او هذا الباب كله مطاعم قاعد تشوفون. هسه ندخل جوا، عندهم الحوت، الحوت هو السمك، عندهم الحوت باشكاله ومقلي، وندخل جوا ونستكشف. Ça va bien؟ Tagine de poisson, fish. Ça va bien؟ حجرب هسه عندك كفته بالحوت، حقعد واجربها. كفته طاجين سمك، نجرب. شكرا خويا، شكرا بزاف. بسم الله. قريبة على كفتة اللحم. أنا ما قاعد آكل كفتة لحم، بس هي كفتة سمك. واو. خليكم وياي نجرب أكل شوارع أكادير. سلام. جربنا احنا المشوي مال مراكش ولا يعلى عليه، بس نجرب مال اكادير نفس الطريقة. شوفوا هذا الفرن ويندفن، يعني نحط الخفان وينسكر بالطين وينطبخ عن طريق الحرارة، فنفس الفكرة، بس ممكن بس اشوف من مسك الخروف اشوف صاير طري اكثر. مشوق اريد الذوقه. خلي نجرب اكل اكادير ان شاء الله، ونجرب الطاجين. مشهورين جدا بالطاجين. ايوه. يعني الطاجين عندكم ايوه، الطاجين. رقم 1 بالمغرب كله. خلينا ناكل، يلا وياي. اجى الخروف المشوي. أوه. شكرا، الله يعطيك الصحة. هسه شوفوا يا اهل مراكش، موت بس انتم عندكم الخروف المشوي، اكادير عندهم الخروف المشوي. بسم الله الرحمن الرحيم. انا ما اريد اقارن، بس لا اراديا حتيجي المقارنه يعني. تعالوا وياي. هو اللحم شلون يتفسخ بسهولة، طراوة اللحمة. لذيذة. تختلف عن المشاوي بمراكش. بس هنا لها متعة ثانية. لو أعيش بأكادير وأشتري خروف المشوي ما أسافر مراكش. إذا أسافر مراكش على مود الخروف المشوي لا أكلها هنا. طيبة ولذيذة. شوفوا اللحم، باعوا اللحم يعني يتفسخ بسهولة يعني، والزبدة. أنا إذا أسافر مراكش آكل طنجية بمراكش لا يعلى عليها. طنجية يعني أنا مرة أكلت الطنجية هنا، لا ما لها علاقة طنجية مراكش. خليكم وياي نصور على أكل الشوارع أكادير. يا صباح الورد والياسمين والعسل. البارحة نسيت أقول لكم الخروف المشوي اللي أكلته أرخص هواي من مراكش. يعني أكلت 3-4 كيلو سعره 90 درهم. مراكش تعرفون بيش الكيلو 200 درهم، هنا 120 درهم. والمطعم هو شعبي كلها مغاربة جالسين وياكلون، يعني لأن المغاربة قريبين هواي على العراقيين، ذابين فلوسهم وين؟ بالكرشة. رجعت ثاني للعالم الطواجن مرة ثانية. رجعت لعالم الطواجين مرة ثانية، كلها طواجين يعني أكادير عالم الطواجين. فاليوم حنجرب إن شاء الله طاجين الغنم. طاجين الخروف. بسم الله. واو. انا احبها ويا الشحم. التلية ويا اللحم. لذيذة. شوف اللحم، هذا اللحم. اوكي، شوف من ينطبخ طاجين النار هذا يتحمص. البرقوق. ويا اللحم. شو اللحم؟ اللحم قاعد يوقع ذايب. اللحم والبرقوق والزبيب والبصل، شيء خيالي، طعم خيالي. ونلحقها وراها البرقوق. خرافي. اكل اكادير خرافي، خاصة طواجين هم يفوزون بها. خليكم وياي ونجرب الاكلات ان شاء الله اكادير وبالمغرب كلها ان شاء الله. نجرب اكل الشوارع ونجرب اكلات الشعبية بالمغرب. سلام.